أكلتنا لليوم نمورة أو بسبوسة أو هريسة مثل ما انتم شايفين. طريقة كتير سهلة وكتير طيبة. بدنا نبلش. بدنا كبايتين ونص سميدة، 3/4 الكباية سمنة حيوانية، نص كباية سكر، ملعقة baking powder، نص فنجان مزهر، نص كباية جوز الهند. نعملها بهالطريقة. okay، بنحط فوقهم كبايتين زبادي مع ملعقة صغيرة كربونات الصوديوم، بنحطهم فوق الخليط وبنخلطهم مع بعض، بنغطيهم ونتركهم نص ساعة يرتاحوا. بهيدا الوقت بنعمل نحن القطر: كبايتين سكر، كباية مي، عصرة حامض، وملعقة صغيرة مزهر. بنحطها بالفرن على درجة حرارة 180 لمدة 30 دقيقة. هيك بتكون النتيجة. بس نشيلها من الفرن دغري بنحط لها القطر البارد، وهي النتيجة. جربوها، صحتين وألف عافية.